وصباح الخير وصباح النور وصباح الورد والياسمين، صباح الطاقة الإيجابية على كامل الحباب والغاليات نتاوعي. قولوا لي كي راكم غاية، راكم لاباس؟ الحمد لله يا ربي، ربي يدوم النعم علينا ان شاء الله. طليت عليكم بهذا الفيديو الجديد، ان شاء الله يا ربي يكون خفيف ظريف على قلوبكم. كيما راكم تشوفوا معايا اول حاجة بديت بها واللي هي المطلوع يا لاله. كيما راكم تشوفوا درت لهنايا الفرينة، الزيت، الخميره تاع العجين، شوية تاع السكر، وبديت نعجن في الخبز نتاعي. لهنا جا في خاطري الخبز، علاش؟ لانه كنت معوله في الليل ندير طاجين جلبان، سما الجلبان هكا وبالاخر وكاع يبغي المطلوع. هاي المهم كما راكم تشوفوا عجنت الخبز نتاعي، خليته لهنا بجهة يريح كما راكم تشوفوا معايا. هيا ومن بعد كينا درت لهنا القدرة باش ندير فيها السباغيتي. نعم سيداتي، السباغيتي كنت ما درتها لهمش من قدام رمضان، ما درتها لهمش حتى اليوم باش عادك كتب ربي باش عادك غادي نديرها لهم، وان شاء الله ياكلوها بالصحة والهنا. كما راكم تشوفوا لهنا كان الزوج الكريم خرج شرى لي من حانوت وجا جاب لي سباغيتي، جاب لي هاد الشربات البيض والدانون للكتاكيت. هاي المهم كما راكم تشوفوا الزينات تاعي، حطيت لهنايا السباغيتي تاعي راهي طيب. هيا وجيت لهنايا la sauce. La sauce اش غادي ندير؟ لاخرت البنات قشرت زوج فصوصه تاع الثوم، رابيتهم مع شوية تاع زيت، خليتهم يتقلاو شوية، ومن بعد كينا حطيت فيهم هاد الدجاج. البنات هاد الدجاج كما شفتوا معايا في الروتين تاع البارح، كنت شريت الدجاج واجد من برا طايب وكان بقالي، يعني ما كليناهش كامل. Alors كي بقالي قلعت منه شوية، درته في السباغيتي والباقي درته في الطاجين باش ندير به الجلبان. وهكا نكونوا ضربنا عصفورين بحجر واحد. كما راكم تشوفوا معايا الزينات نتاعي، كما قلت لكم غادي نخلي هذا الدجاج يتقلى، ومن بعد كي ندير غير طماطم مصبره وندير عليه شوية تاع ما، شوية فلفل كحل، شوية تاع الجامبو. هيا والسباغيتي تاعي راهي واجدة كيما راكم تشوفوا. لهنا كان ثاني الخبز تاعي اخمر، كنت دخلت زوج خبز الاولى طيبتهم وكانوا باقي لي هادو ثلاثة كيما راكم تشوفوا، parce que كيما قلت لكم درتها فطور وحشة والغدوه من داك فطور والله العظيم. هيا لهنا السباغيتي تاعي كانت واجدة، الخبز جا خفيف ما شاء الله كيما راكم تشوفوا معايا. وجدت الفطور تاعي، فطرت وليداتي، فطرت انا تاني مع الزوج الكريم. ومن بعد كينا دائما وابدا الماعين ما يخطوناش، غير ما كملت فطوري اروح direct البنات غسلت الماعنات نتاوعي، نقيت الحالة، فحفحتها. راكم عارفين لازم علينا بهذيك ريحه الجافيل، رغم انه يهلك الصحة لكن ما عندناش كيفاش نديرو، كون ما نديروش نحسو حاجة ناقصتنا. المهم surtout اللي فيهم الحساسية كيما انا، على بالي باللي هاد الايام راهم يعانيو في الفترة تاع الربيع، parce que هاد الفترة تاع افريل وكاع تسمى تكون الحساسية تهلك بالبزاف. اي المهم لهنا كيما راكم تشوفوا الزينات تاعي، كنت جوايه الزوج هكا ولا قلت نوجد الطاجين تاعي تاع الجلبان هكا باش يطيب براحته. والبنات كنت درتوه غير في الصغير ونقصت عليه كامل وخليته يطيب براحته كيما راكم تشوفوا. لهنا كنت قطعت حبه صغيرة صغيرة تاع بصل، قطعتها يعني غير قطعتها ما رابيتهاش. ومن بعد كينا حطيت لهنايا الجلبان كيما راكم تشوفوا، درت شوية تاع الزيت وكامل. هيا ودرت الجلبان، قطعت ثاني الزروديه دواري دواري، وزدت ثاني قطعت البطاطا. ايا وراح نعطيكم البنات طريقه باش كي ديكوريو الطاجين تاعكم، ما تبقاوش تخلطوا فيه هكا باش الخضرة هذيك تقعد هكاك مديكوريه وما يروح لهاش الشكل تاعها. شوفوا بالنسبة للتوابل والجامبو والماء، حكموا كاس تاع ماء، ديروا فيه فلفل كحل، شوية تاع سكينجبير، شوية تاع الكركم، شوية تاع الزعفران، وشوية تاع الاخرى تاع الجامبو البنات، وشوية برك رشه خفيفة تاع راس الحانوت، وتبقى اختيارية، تبغي ديريها تبغي ما ديريهاش. خلطوهم هذو كامل مع بعضهم وسقيو على الدجاج هذاك، على البطاطا، على الجلبان. شوفوا يجي ما شاء الله ما شاء الله. هاي ليك لهنا انني وجدتها، ودوك نبدا نسقي على الخضرة نتاعي. Même هاد الطاجين كيما هكا ديروا فيه الاخر، ديروا فيه البسباس، يجي تاني ما شاء الله. واللي موالفين ياكلوا في الطاجين تاع الطين على بالي راهم فاهميني شراني نهضر. شوفوا البنات ماكلتها بنينه بنينه بنينه، وزيد تاني والله لو كانت طيبيه بلا لحم وهذيك الماكلة تجي بنينه. هيا ولا هنا في التالي درت لها رشيشه هكا تاع المعدنوس، عفوا ماشي معدنوس، انا ما استعملش معدنوس، القزبر البنات. هيا وغطيت عليه، درته لهنا في البداية كنت دايرته في النار اللي قاويه، ومن بعد كي بغيت نروح نريح شوية درته في النار الصغيرة وخليته يطيب براحته. شوفوا لي داك الطاجين، شوفوا لي داك الجمال ما شاء الله.